المهم جاتني القوه في هذا الفيديو هذا. ما نويت ما تكلمت. المهم دابا بعد ما ساليت كيف ما شفتوا سالت معكم روتيني الصباحي هكا في رمضان، ولكن هذا الروتين هذا ما كانوش فيه وليداتي، لحقاش وليداتي كانوا عند حماتي وحنا دابا نيت لقيتوني زعما انا وراجلي غادي نمشيو. بعد ما ساليت الشغل وحاجه اخرى راني صوبت واحد البغرير اللي غادي تشوفوه مني غادي نمشي عند حماتي، ما شاركتوش معكم سكيبيتو هنايا في الفيديو. صافي هنا بعد ما مشينا لقيتها ديجا وجدات لا طابل وداكشي. غير بالنسبه للروتين الصباحي اللي شاركت معكم، كاين الحاجات اللي كنديرهم كل نهار، كاين الحاجات اللي ما كنديرهمش كل نهار، بحال مثلا الجرده كما كتشوفوا المعاناه ديالي دابا مع فصل الخريف. دوك الاوراق كان مره هكا كندوز عليهم على حسب، ماشي كل نهار. وبالنسبه لي انايا الحاجات اللي درت بعد ما جيت عند حماتي، صوبت هكا خبيزات، وهي ديجا كيف ما شفتوا وجدات لا طابل ودرت هاد القطيبات وهادو ديال واحد بسطر ديال الدجاج وواحد باللحم. صافي هي هذيك، وصوبت هاد الكيك الغسان اللي خالي من الجلوتين كيف ما كنت قاسمت معكم، يعني كيكونوا هكا ديجا ميكسي كتزيدي عليه غير بحال مثلا الزبده والزيت الى اخره. المهم صافي دزت هنايا كنصوب هكا في واحد لا سالاد كيف ما شفتوا، والخبيزات هنايا بعد ما خمروا خرجتهم من الفران. صافي هنايا تاني حطينا تشهيت بصله مطيشه، قلت لها ندير واحد بصله مطيشه حتى هي نشويوها فوق الفاخر. وهادو البغيريرات اللي انا قلت لكم راني صوبتهم وجبتهم معايا، زعما راني ما مشيتش بيديا خاويين. صافي هي هذيك صافي، وانا لي شحال قلت من مره صافي ما دويش عليه، حيت ما دويتش في هذا الفيديو دابا كنبرد غديدي، كنحاول نبرد غديدي في الهضره. هذا الحوت كواري هكا، خدات شويه الحوت درت منه هكا كواري طويجين، وصافي هي الطويبله وجدات. المهم شاركت معكم بنا التفاصيل غير هكا باختصار. يعني بسرعه. كيف ما شفتوا لاصال درت فيها الصومون، درت فيها شويه ديال الكاشيو، درت فيها الافوكادو، ودرت فيها شويه ديال الفرomاج هكا. المهم داكشي اللي كاين. كتجي هكا سلطه زوينه صحيه، ما كندير فيها حتى شي حاجه، انا كنعصر على شويه الحامض صافي. والزعيليك ما يخطانيش، بدي واحد الطنجاله كبيره، قلت لها خالتي هذه غندير بها واحد الطنجاله، قالت لي ديريها. وهذوك البريوات داكشي راهم ديجا كيكونوا كنقليوهم، يعني كيكونوا هذوك جاهزين ماشي حنا اللي صاوبناهم. وصافي الشوا كيف ما شفتوا حطيناه، وصافي كانت الطويبله ديالنا هي هذه، العصير الماء غسان تما راه خدام كيوجد لينا الفراجه. نشدو داكشي شي حاجه هكا كندوزو بها الفطور ديال رمضان. وصافي المهم حاولت البنات هكا نشارك معكم روتين خفيف ظريف ما اختصر كيف ما شفتوا، يعني ما طولتش فيه بزاف المراحل. وكيف ما كنقول لكم دائما راه ماشي كل نهار كيكون نفس الحوايج، هادو مقتطفات من الحاجات اللي كانوا، خصوصا اليوم يعني هذا بلا وليداتي. مهم درت داكشي اللي كان خاص يدار. كنتمنى ان الفيديو كان عجبكم، كان خفيف ظريف عليكم هكا. وللاشياء راني توحشتكم، ما تقولوش لي ما فيا صواب ما فيا والو، حيت قلت لكم ديك صباح الخير سمعتوها في الفيديو قطعت وضربت الطم. كنت عيانه شي شويه داكشي علاش غبرت عليكم ما تشوفوا باس. المهم ان شاء الله نرجع معكم بفيديوهات قادمه. الى عجبكم الفيديو عجبتكم هكا، يعني ما دويتش بزاف، واخا كندوي دابا في الاخر كنبرد غديدي. خليوا لي في التعاليق. شكرا على كاع الناس اللي تيسولوا فيا اللي خطيكم. يلا تهلاو ليا في راسكم، ونقول لكم الى اللقاء حتى الفيديو القادم. باي باي.